اذا مرحبا بكم يا الدري والدريات. اليوم عاوتاني فيديو جديد، فيديو خرافي خنفشاري دراماتيكي. قبل ما نبداو ما تنساوش like والاشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد ديالنا. في هذا الفيديو هذا غادي ندويو على مستر كوبيضة، على هاد خونا هاد البلبل اللي داير دابا كيتصور مع البنات، مشى لبالي، مشى لكذا، مشى لبزاف ديال الدول، كان في تركيا شويه مشى البالي. يعني غندويو على هاد الانسان هذا، كيفاش خونا علاش كيدير بحال هكا، كيفاش الراي ديالي فيه. غنعطيكم شي شويه ديال المعلومات وندويو عليه اليوم. بالنسبه لي انا هاد خونا هذا واحد الانسان كان كيدير ال sport، بصراحه من نهار تعرف هو معروف بهاد ال content هذا اللي كيكون جريء واحد شويه، فيه البنات، فيه شويه ديال قله الحيا كيف ما كنقولوا حنايا. يعني ماشي جديد عليه هاد المسائل هادو، يعني باش ان الناس اللي يلاه عرفوه ما يجيوهمش هاد القضيه هادي على انها شي حاجه جديده ولا شي حاجه اللي هو يلاه ولا كيديرها. لا بالعكس، هاد السيد هذا هاد اللعيبات هادو راه كيديرهم من زمان، غير الناس اللي ما كانوش كيعرفوه هما اللي غادي يقولوا هاد اللعيبه هادي. donc هادي من جهه ديال انه راه خونا هادشي déjà كان كيديرو. donc دابا غتقول لي فين كاين المشكل؟ نقول لك انا المشكل اللي عندي مع هاد السيد هذا واللي ما كيعجبنيش فيه هو انه هو كيقول لك انني انا هاد ال content هذا راه ما كيعجبنيش، انا ما كنبغيش ندير بحال هكا، ولكن انا هادشي كنديروه على سبيل ال buzz، باش انني نزيد نبوزي، باش انني نجيب، يعني هو كيدير coach باش يجيب client كثر، يجيب des clients، يجيب زبائن كيف ما كنقولوا اللي غادي يشتركوا معاه باش هو يدير لهم ال coaching في الجيم، يعني programme لعيبات بحال هكا. هذه هي القضيه. انا بالنسبه لي كيجيني هادو كاع هاد الناس اللي هما كيديروا فيها coach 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 coach، انا ما فهمتش واش كاين شي واحد كيمشي يدير ال coaching، يعني يخلص واحد باش يديروا ال coaching، هذا موضوع واحد اخر. انا كنقول باللي اي واحد واحد خونا هنا برزتنا. على اي حال انا كنقول ماشي اي واحد خدم شي خدمه ولا دار شي لعيبه سيمانه غادي يدير فيها coach. واحد مثلا مشى خدم قرا شي لعيبه واحد السيمانه ولا واحد جوج يقول لك انا coach نفسي مثلا، انا coach mental، فهمتي؟ يعني شويه عاوتاني نقصوا على هادشي ديال les coachs، راه المغرب والو، المغرب كله ولا كوتشات. واش الحاله هادي اصاحبي؟ على اي حال خونا هذا من بعد ما تفارق مع الساطا ديالو انفجر اكثر، يعني بال buzz وكذا والفيديوهات اللي كتثير الجدل وبزاف ديال اللعيبات. يعني هو خونا هذا الانفصال ديالو على مراتو مزيان بالنسبه له هو. اذا على اي حال هذا هو الفيديو، ما دوينا شي بزاف صراحه، ما حيت خونا ما كيخليش شي معلومات اللي دوي عليهم زوينين. نقول لك قال لهم بانني باغي نكوك 10 nationalités، 10 nationalités، زعما 10 البنات من بلدان مختلفة هكذا، ما فهمتي؟ صعيب تقول هاد الكلام هذا في ظل حنايا انا واحد la chaîne كان محترم شوية، كنحاولوا نحترموا بعضياتنا، كنحاولوا واحد شوية، يعني ما بغيناش ندويو في هاد المسائل هادو، mais راه كاينين هاد اللعيبات هادو بغيتونا ندويو عليهم، يعني كيف ما كنقولوا شرح ملح نديروها، ما كاينش مشكل. الرأي ديالي في هاد خونا هو واحد الإنسان كيتبع ال buzz، ال buzz عنده في ديك اللعيبة، خصوصا وهو عنده مشكل مع الفيمينيستات، لأن مراته هي واحد ال féministe وكتحرض، ماشي كتحرض، يعني هي ملي كدوي في فيديوهات دوك الفيمينيستات كيمشيو كياتاكيو خونا مستر كوبيضة. donc هذا ما كيخليه حتى هو انه يبغي يغيظهم اكثر ويبين لهم بانه زعما راه المراه المغربيه زعما راه ما زويناش، ولا راه كاينين des nationalités واحد اخرين اجمال وكذا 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 بزاف ديال الحويجات. donc انا كما قلت لكم هاد خونا هذا كنشوفو كيتبع ال buzz، وهو عاوتاني هو ضحيه ديال الزوجه ديالو وديال دوك المشاكل اللي طراو، هو ضحيه ديال دوك المشاكل، ولا كيتهاجم بزاف، ولا البنات كيهاجموه بزاف. donc هذا خلاه انه في المغرب هنا يولي عايش واحد الضغط، لذلك قرر انه يخرج على برا ويعيش اكثر. ما كيعرفوا حتى شي واحد، البنات ما كيعرفوش، donc بزاف ديال اللعيبات في المغرب دائما داك الضغط هو معروف. دارت له مراتو، مراتو دوات فيه، مراتو قالت ليه في المغرب، يعني مشات على ديك الصوره ديال ان مراتو حاكماه خونا، فهمتي؟ ماشي حتى تما كذا، يعني في المغرب الصوره ديالو تهزات، وهو ملي كيزيد يدير التصرفات هادو كيزيد يهز الصوره ديالو. Donc انا بالنسبة لي كنقول هو ضحية عاوتاني، ما نلوموش بزاف. حنا كنقولوا بانه هو التصرفات هو اللي دارهم، بطبيعة الحال ما دارهم حتى شي واحد، ولكن حتى كاين واحد الجانب اللي هو ما دار فيه والو، هو انه تزوج بديك السيده، وهذا خطا ديالو، لان ديك السيدة معروفة féministe، معروفة كذا، يعني عارف راسو هو لا وقع مع شي مشكل راه غادي تقلب عليه، يعني البنات كلهم غيتقلبوا عليه ويوليو ضدو ويوليو يهاجموا. Donc pour moi كنقول بلي حتى هو ضحية، وخاصنا شوية عاوتاني نكونوا رحيمين ببعضياتنا وما نكونوش عاوتاني بحال القطيع. يعني انت اختي الا كنتي كتسمعي الفيديو، ولا كنتي بنت كتسمعي الفيديو، كوني ذكية، يعني ماشي حيت اختنا féministe ما كتحملوش انت ما غتحمليش ولا كذا ولا كذا. Donc خص الانسان يكون ديما كيخدم دماغه، ما يكونش قطيع كيتقاد ولا كيتساق. Donc هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتلاقاو في شي فيديو اخر.